الخيل ما تعلن الإفلاس، وصايل الخيل مرغوبة، شد الرسن واضرب الأطعاس، ليالي العمر محسوبة، نوماس يا سابقي نوماس، يلي مزاياك مطلوبة، صفرا خذت بالسباق الكاس، مضمرت بطن مكروبة، قبة عزوم قوية باس، ما طبت السوق مجلوبة، جرم وقطاه وفناس وراس، والصدر في عرضه عجوبة، متعقربة والشليل خماس، والخد في عرقه عروبة، إحرابة ذاني بقصر قياس، وعين من الكحل موهوبة، حني رقبتها تقول أقواس، من مفرق الكتف مسحوبة، جموح بين الرمك نبراس، وصارت الرس منسوبة، تمشي على دقة الأجراس، خطواتها نوبة ونوبة، خيالها متعب الأفراس، يا كم عسف قبلها عوبة، لزمت المقدم المياس، أعيش معها بغيبوبة، فيها من المترف الحساس، عنقا وغيدة ورعبوبة، إن شافها لو عديم إحساس، مشاعره تلتفت صوبة، تطرد عمس من براسه ياس، لها معزة ومهيوبة، بين الأصايل تسمى ساس، في أطهر الكتب مكتوبة، تاريخها خط بالقرطاس، ولصفوة الخلق مركوبة، شهادة من شجاع الناس، أرعب عمر واعلن التوبة، الضمر العاديات أكواس، ما في نواصيه نعقوبة.